بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیف حالکن یا ایھا الطالبات، ارجو ان تن بخیر و بصحۃ ممتعۃ۔ اليوم نحن نبدأ حصتنا حصة الحوار، وفي هذه الحصة سنبدأ الدرس الحادي عشر، التمرینات، تمرین الثالث، جزء الثانی۔ الآن نحن نبدأ تمرین الثالث جزء الثانی، وهي حولی صيغ الأفعال فيما يلي حسب الضمير المكتوب بين القوسين مع تغيير ما يلزم۔ قوسین میں دی گئی ضمیر کے مطابق صیغے کو بدلیں گے، جیسا کہ اس کے حصہ نمبر 1 میں، تمرین نمبر 3 کے حصہ نمبر 1 میں جملہ اسمیہ پر سارہ داخل کیا تھا۔ ایسے ہی یہاں ہم سارہ کو بریکٹ میں دیے ہوئے صیغے کے مطابق صیغے سے بدلیں گے۔ دیکھیے، صار المسلمون اقویاء علی اعدائهم، صار المسلمون اقویاء علی اعدائهم۔ نحن اس صیغے سے اس ضمیر کے مطابق ہم صارہ کو بدلیں گے۔ صرنا اقویاء علی اعدائنا، صرنا اقویاء علی اعدائنا۔ انتما، صار المسافر متعبا بعد سفره الشاق، صرتما متعبین بعد سفرهما الشاق، سفرهما الشاق، صرتما بعد سفركما الشاق، صرتما متعبین بعد سفركما الشاق۔ جملۃ الثالث، صار المسلم متوجہا الی عرفات، انتم صرتم متوجہین الی العرفات، صرتم متوجہین الی العرفات۔ صرت مشغولۃ فی الدراسۃ لاجل الامتحان، نحن ضمیر بریکٹ میں دی ہے، اس سے ہم بدلیں گے صرنا مشغولۃ فی الدراسۃ لاجل الامتحان۔ نمبر 5، صار المہندس نشیطا بعد الاستراحۃ، ہم جمع کی ضمیر ہے ہم، تو سارہ کو جمع کے صیغے سے بدلیں گے صاروا نشیطا بعد الاستراحۃ، صاروا نشیطا بعد الاستراحۃ۔ نمبر 6، اخوک صار طبیبا وانت صرت مہندسا، اخوک ہم، صاروا ہم صاروا طبیبا ونحن صرنا مہندسین، ہم صاروا طبیبا ونحن صرنا مہندسین، ہم صاروا طبیبا ونحن صرنا مہندسین۔ نمبر 7، انتن سے بدلیں گے صارت الطالبۃ متعبۃ بواجباتها بعد الرسوب فی الامتحان۔
سرنا سرنا متعبات بواجباتی سرتن متعبات بواجباتكن بعد الرسوب في الامتحان. نمبر 8 صار المجاهد مستعدا للمعركة أنت صرت مستعدا للمعركة. المجاهد محذوف. صرت مستعدا للمعركة. 9 صار الصحابة مقربين عند الله بإطاعتهم للرسول في السراء والضراء. ہن مقربات عند اللہ بإطاعتهم للرسول بإطاعتهن للرسول في السراء والضراء. صار الکافر مسلما انتی ضمیر ہے، اس سے بدلیں گے سرتی مسلمہ تن سرتی مسلمہ تن. التمرين الرابع حول صيغ الأفعال فيما يلي حسب الضمائر المكتوبة بين القوسين مع تغيير ما يلزم. انتی ضمیر سے جملے کو بدلنا ہے، جیسے نمبر 1 ہے جملہ اضطرت طالبۃ إلى الاجتهاد بعد أن رسبت في الامتحان. بعد أن رسبت في الامتحان. انتی اضطرت إلى الاجتهاد بعد أن رسبت في الامتحان. مخاطب سے جب بات ہو رہی ہے تو الطالب فاعل کو حذف کر دیں گے. اضطررت إلى الاجتهاد بعد أن رسبت في الامتحان. جملۃ الثانی ہم اضطر المدینون إلى القضاء دینه بعد إلحاء الدائن. اضطرون المدینون إلى القضاء دینهم بعد إلحاء الدائن إلى قضاء دینهم بعد إلحاء الدائن. انتم الثالث جملۃ الثالث في القوسين انتم اضطر الناس إلى الاهتمام بالإشارات المرور. اضطرتم إلى الاهتمام بالإشارات المرور. الناس محذوف. اضطرتم إلى الاهتمام بالإشارات إلى المرور. جملة الرابع في القوسين أنت اضطر المريض إلى أخذ الدواء بعد ازدياد المرض. في الاستعمال أنت اضطرت المريض محذوف. اضطرت إلى أخذ الدواء بعد ازدياد المرض. جملة الخامس في القوسين أنتن اضطرت المرأة المتحجبة إلى الخروج من البيت. في استعمال أنتن اضطرتن المرأة محذوف. اضطرتن المتحجبات إلى الخروج. اضطرتن المرأة المتحجبة موصوف صفت هي محذوف. اضطرتن إلى الخروج من البيت. اضطرتن إلى الخروج من البيت. جملة السادس اضطر الناس إلى الاستعمال الملابس الثقيلة لأجل البرد الشديد. نحن في القوسين نحن نستعمل نحن في هذه الجملة. نضطر الناس محذوف. نضطر إلى الاستعمال الملابس الثقيلة لأجل البرد الشديد. جملة السابع في القوسين هن نستعمل في هذه الجملة. هن
أستر الخادمة أسترن الخادمة إلى تنظيف البيت بعد وصول الخبر المجيء الضيوف بعد استعمالهن. الخادمة محذوف. أسترنا إلى تنظيف البيت بعد وصول خبر مجيء بالضيوف. جملة الثامن في القوسين أنتما. أستر الطفل إلى دخول البيت عند سماع أذان المغرب. نستعمل أنتما. أسترتما الطفل محذوف. أسترتما إلى دخول البيت عند سماع أذان المغرب. جملة التاسع أستر زيدا إلى الاستيقاظ عند السحر في رمضان. في القوسين أنا. أستر زيد محذوف. أستر إلى استيقاظ عند السحر في رمضان. جملة العشر أستر الفلاح إلى حصاد الزروع بعد أن نضجت. هما. في القوسين هما. أستراني الفلاح محذوف. أستراني إلى الحصاد الزروع بعد أن نضجت. التمرين الخامس استعمل الكلمات الآتية في جملة مفيدة. تسبب عرقا. الثاني لفحة. الثالث قمم. الرابع سموم. الخامس الرطوبة والترفح. جملة الأول تسبب عرقا. تسبب عرقا في الصيف لشدة الحر. تسبب عرقا پسینہ بہنا. تسبب عرقا في الصيف لشدة الحر. جملة الثاني لفحة. لو گرم لو چلنا. تحب لفحات من السموم في مايو ويونيو. قمم. بعض الناس يسافرون إلى قمم الجبال حيث يقضون مايو ويونيو. جملة الرابع الرطوبة. تقل نسبة الرطوبة في الهواء في الصيف. اضطر الناس إلى استعمال الملابس الثقيلة لأجل البرد الشديد. ترفه الناس. ترفه الناس في الصيف في البيت. ترفه جملتها عندما تميل الشمس إلى المغيب يخرجون الناس ليترفهوا ويتنزهوا إلى شواطئ الأنهار.